السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم طارق. ضمن سلسلة عصير صحي لكل يوم من شهر رمضان الكريم، عصير ديال اليوم غادي يكون بالكيوي والموز مع التمر. المقادير كما العادة غادي يكون تحت الفيديو في عدة المعلومات، ونبداو على بركة الله طريقه التحضير. كما كتشوفوا الان انا كننزل الفرطه ديالي في الباتيدوره، عملت موزة كاملة، 3 ديال الكيويس. هنا انا كنقطع التمر الافضل يتقطع صغيور لان صعيب باش يتطحن. وغادي نكب عليه نص حامضه. هنا غادي ننزل 7 حتى 8 ديال المكعبات ديال الثلج ونطحن كلشي. العصير ديالنا واجد بالصحة والراحة، يا رب تجربوه، وغدا ان شاء الله نتلقاو مع عصير اخر. رمضان كريم.